أن الذرة أنا منعت، وربما بعض الفلاحين ما فهموش القرار. منعت حصد الذرة خضراء، لونسيلاج حبسته، لأن اللي يهمني أنا الحب تاع الذرة هو اللي راني نستوردو بالعملة الصعبة، وهو الأساس تاع تغذية الأنعام، تغذية الدجاج وتربية كذا وكذا وكذا وكذا. إذا لازم يكون عندي إنتاج وطني بحجم الحاجيات حاليا تاع المربين وتاع هذاك. علاش نركز كذلك القمح الصلب، القمح اللين في الدرجة الثانية، في الدرجة الثالثة الشعير، في الدرجة الرابعة الذرة. هادو هما لي كاتر اللي تخلينا اليوم نستورد جزء كبير منهم. وإلا تحررنا من استيراد هذه المواد الأربعة فهو استقلال تام، ماشي استقلال داخلي، استقلال تام للجزائر إن شاء الله. لأن مثل ما قالوها كل اللي سبقوني، الشعب اللي ما ينتجش الأكل نتاعو صعب يكون شعب حر، صعب. الحرية تتطلب باش تنتج الماكلة تاعك. إلا ما تنتجش الماكلة تاعك ما عندك حتى حرية. اللي يعطيك القمح ولا يعطيك كذا راه يتحكم فيك، ده هو.